منذ عصور ما قبل التاريخ وإلى اليوم، هجرات كبيرة غيرت العالم، وكان لها الأثر العظيم في توزيع البشر اليوم. فالعالم حاليا يضم 244 مليون مهاجر و6 ملايين لاجئ. تتابعون معنا في هذا الوثائقي كيف بنى المهاجرون الأفارقة القارة الأمريكية، وكيف انتشر الفلسطينيون في شتات حول العالم، وكيف عبر السوريون طريق الموت بحثا عن الحياة، ولماذا ضمن كل هؤلاء سميت هجرة الهنود بالهجرة الأعظم بالتاريخ. هجرات ما قبل التاريخ. لم تنحصر الهجرات البشرية في الرحلات التاريخية المعروفة، فهناك أيضا هجرات ما قبل التاريخ، والتي وثقها الباحث سيباستيو سالغادو، وحصرها في 6 هجرات بدأت أقدمها قبل 2,000,000 عام. خرج فيها الإنسان من إفريقيا موطنه الأصلي وتوجه نحو الشمال متتبعا مسار نهر النيل. أما الهجرة الثانية فعمرها 60,000 إلى 70,000 عام، نجا خلالها من البشر بحسب الباحث 10,000 إنسان فقط، وتعتبر الهجرة التي أنقذت البشرية من الاندثار. أما الهجرة الثالثة فهي التي عبر بها الإنسان مضيق باب المندب حاليا. ومنذ 50,000 عام انطلقت الهجرة الرابعة إلى جنوب آسيا وشرقها، ووصل فيها البشر إلى أستراليا للمرة الأولى. وقبل 20,000 عام انطلقت الهجرة الخامسة، وتوجه فيها صيادون آسيويون نحو القطب الشمالي. وكانت هذه الهجرة جسرا عبر فيه الإنسان من العالم القديم نحو العالم الجديد، متخطيا الحدود بين القارة الآسيوية والقارة الأمريكية، حيث وصل هؤلاء إلى القطب الشمالي لينطلقوا منه في هجرتهم السادسة، آخر هجرات ما قبل التاريخ، والتي كانت من القطب الشمالي إلى القارة الأمريكية، إذ اخترق المهاجرون اليابسة إلى القطب الشمالي جنوب المناطق الجليدية. وانتشر هؤلاء في كافة القارة الأمريكية ليؤسس المهاجرون قارة باتت اليوم تستقبل المهاجرين، وما تزال إلى اليوم تشكل الوجهة الكبرى والأمل الذي يسعى الفارون من الجوع والظلم والمرض للإمساك به. الهجرة السوداء. انطلقت هذه الهجرة عام 1900 بأكثر من 200,000 مهاجر، وتقدمت في العشرينيات، ومع مطلع عام 1930 كان قد انتقل إلى مناطق الكساد في أمريكا أكثر من 1,000,000 أمريكي جنوبي. وبعد 10 أعوام بدأت الجولة الثانية من الهجرة العظيمة، والتي انتقل فيها 1,500,000 أمريكي من أصل إفريقي إلى الشمال، ليتبعهم بعد ذلك 1,000,000 آخرون، ثم تبعهم في الستينيات والسبعينيات نحو 2,500,000 لاجئ. كان خط سيرهم يبدأ من ولايات أمريكا الجنوبية كتكساس وجورجيا وألباما والميسيسيبي، وينتهي في شيكاغو ونيويورك وديترويت وأنديانابوليس، ثم تغيرت الوجهة إلى ولايات الساحل الغربي إضافة إلى كندا. وكانت أبرز أسباب الهجرة آنذاك العنصرية والعزل وتنفيذ الإعدام بحق الآلاف، حيث نفذ حكم الإعدام بحق أكثر من 3,500 إنسان خلال الثمانينيات والتسعينيات. كما كانت الحاجة إلى اليد العاملة في الشمال عاملا أساسيا لهجرة الجنوبيين، والتي أدت تدريجيا إلى ارتفاع الكثافة السكانية في الشمال وانخفاضها في الجنوب، كما أدى إلى تغير ديموغرافية السكان في المدن الكبرى. وانتقلت العنصرية مع المهاجرين، حيث عرفت تلك الفترة بأكثر الفترات انتشارا للعنصرية بحق السود في أمريكا. لكن المهاجرين ساهموا بشكل كبير في بناء أمريكا الحديثة. كذلك يذكر التاريخ هجرات أخرى كانت مفصلية في التاريخ، وبفضلها أبصرت حضارات كثيرة النور. ومن الهجرات المفصلية في التاريخ وفي تاريخ العرب خصوصا هجرة القبائل العربية بعد انهيار سد مأرب، التي تعد بداية تاريخ ديموغرافي للعرب وانتشارهم وتوسعهم في القارات الأخرى.
وكذلك هجرة البرابرة نحو الإمبراطورية الرومانية في أواخر القرن الرابع عشر وأوائل القرن الخامس عشر، وكان اتجاهها من البحر الأسود نحو روما. وكان هؤلاء يريدون العيش مع الرومان، ولكن عندما لم يتقبلهم هؤلاء بينهم قرروا القضاء على دولتهم، فحاصروا روما ودمروها عام 1410 وبدأوا بكتابة نهايتها. هجرات الحروب العالمية. تعتبر فترة الحروب العالمية فترة مفصلية فيما يتعلق بالهجرة، وكان لها تأثير كبير في تحرك الشعوب، فتزامنا مع اندلاع الحرب العالمية الأولى عام 1914 لم تتوقف خسائرها البشرية، والتي وصلت لمقتل 8 ملايين شخص وجرح وفقد الملايين، بل وتجاوزتها إلى نتائج أخرى غيرت خارطة أوروبا بعد الحرب. ولتتبعها مباشرة وبعد فترة قصيرة من انتهائها الثورة الروسية التي قامت في أكتوبر عام 1917 لتغير التاريخ العالمي كله بلجوء 5 ملايين إنسان تقريبا. وفي تلك الفترة تقريبا برزت أيضا أزمة لاجئين غير مسبوقة بهروب الأرمن آنذاك من بطش الدولة العثمانية. وتقدر الأرقام هجرة مليون أرمني بين عامي 1915 و 1923، وهو العام الذي سقطت فيه الدولة العثمانية وبات أغلبهم بلا مأوى وبلا هوية. كما تسببت الحرب الأهلية الروسية أيضا بهجرة نحو 3 ملايين إنسان روس وألمان وبولنديون هربوا من الاتحاد السوفيتي وانتشروا في كل البلاد. وكذلك تعتبر هجرة اليهود من الهجرات ذات التأثير الكبير في التاريخ، حيث انتقل 400 ألف يهودي إلى فلسطين مع مطلع القرن العشرين، وبعد أن كانوا يشكلون مجتمعات متفرقة في جميع أنحاء أوروبا ودول المتوسط والشرق الأدنى، انطلقوا نحو فلسطين حيث أنشأوا دولة إسرائيل، والتي استقبلت أيضا مئات الآلاف من اليهود في دفعة جديدة أتت من أوروبا الشرقية. أيضا فإن من أكبر الهجرات الأوروبية في القرن العشرين أيضا الهجرة التي تسببت بها اتفاقية بوتسدام عام 1945، حيث شملت إعادة توطين لأكثر من 20 مليون شخص، منهم 16 مليون ألماني تم ترحيلهم من أوروبا الشرقية، كما ضم المهاجرون أيضا البولنديين والليتوانيين والبيلاروسيين. كما تسببت النزاعات بين اليونان وتركيا في فترة عام 1923 بلجوء 1,700,000 شخص. ثم فترت الهجرات بعد الحرب العالمية الثانية، وذلك بسبب البؤس الذي حل في أوروبا، والتي ضمت مع نهاية عام 1954 40 مليون لاجئ ومشرد. هجرة الهنود أعظم هجرة في التاريخ. شهدت الهند بعد تقسيمها عام 1947 هجرة جماعية كبيرة، أطلق عليها المؤرخون لقب أعظم هجرة جماعية في تاريخ البشرية، حيث ظهر آنذاك نوع جديد من الهجرة من الهند نحو باكستان وبالعكس، وكانت هجرة دينية في أغلبها، إذ أدى تفكك الإمبراطورية الهندية البريطانية إلى هجرة نحو 17 مليون شخص، حيث اختار المسلمون الهجرة إلى باكستان، بينما توجه الهندوس والسيخ من باكستان بهجرة معاكسة. وتؤكد الإحصائيات أن الصناعات في الهند الحديثة قائمة على المهاجرين، حيث يوجد حوالي 100 مليون مهاجر في الهند، وذلك بحسب دراسات معهد التنمية الخارجية الذي أثبتت دراسته أن المهاجرين حولوا اقتصاد الهند من الأبطأ إلى الأسرع نمواً. الهجرة الفلسطينية. من الهجرات التي أثرت في التاريخ وما تزال تأثيراتها ممتدة إلى اليوم هي الهجرة الفلسطينية، وكانت ردا على هجرة اليهود من كافة أنحاء العالم واستقرارهم في فلسطين إثر معاهدات دولية. فبعد الانتداب البريطاني لفلسطين إبان الحرب العالمية الأولى وإصدار وعد بلفور بعد ذلك، والذي قضى بمنح وطن قومي لليهود في فلسطين وتقسيمها إلى دولتين.
في 29 من نوفمبر عام 1947 بدأت حملة هجرة الفلسطينيين، وتشكلت جماعات الهجرة من كبار التجار وأصحاب رؤوس المال، واستمرت الهجرة الفلسطينية لسنوات حتى بلغ عام 2020 3,737,494 مهاجرا موزعين حول العالم. الهجرة السورية جرح عالمي. عام 2015 حشود من اللاجئين السوريين على حدود أوروبا يقتحمون مطاراتها ومحطات قطاراتها وحدودها البرية والبحرية والجوية، واستنفار أوروبي ضد هذه الهجرة التي ستغير وبحسب الأوروبيين هوية القارة العجوز. وانقسمت دول الاتحاد الأوروبي بين متعاطف لأبعد الحدود ومرحب ومستقبل، وبين معاد شرس لهذه الهجرة من الذين اعتبروا اللاجئين عدوا لهم. وأعادت أفواج هؤلاء اللاجئين صورة الهجرة التي شهدتها القارة في عصر الهجرات العظمى في القرنين الرابع والخامس، واستمرت تلك الأفواج بوتيرة متصاعدة أحيانا ومنخفضة أحيانا أخرى طوال السنوات العشر التي عانت فيها سوريا من ويلات الحرب منذ اندلاع ثورتها عام 2011. وكان هؤلاء اللاجئون بمثابة ورقة ضغط على الاتحاد الأوروبي من دول كثيرة كان أبرزها تركيا. ويبلغ عدد اللاجئين السوريين المتفرقين اليوم حول العالم 5,600,000 لاجئ يتوزعون بين أوروبا والدول المجاورة لسوريا. وما تزال الهجرة السورية مستمرة حتى لحظة إعداد هذا الفيديو رغم العوائق والقوانين التي تفرضها الدول على الهجرة حاليا، والتي لم تمنع الباحثين عن الحلم الأوروبي من السعي وراء أحلامهم. هكذا شكلت الهجرة أكبر مفاصل التاريخ البشري وأهمها، وكانت شيئا متجذرا في الإنسان، ورغم أنها تغيرت اليوم بوسائلها وأسبابها ومبرراتها وأحدثت تغيرات كثيرة في المجتمعات الكبيرة، إلا أن المؤرخين يقرون بأن هجرات البشر وتحركاتهم طوال التاريخ عابرين الأرض طولا وعرضا شكلت العامل الأكبر لصناعة الحضارات. إنها الهجرة إذن عادة مركبة في جينات البشر منذ البداية، عرف الإنسان منها الكثير، ولولاها لما كانت الأرض اليوم كما هي عليه. فالمهاجرون هم من صنعوا الثورات الزراعية والصناعية وشكلوا محاور التاريخ، عابرين إلى الحياة بطرق الموت. فما رأيك بتاريخ الهجرات الإنسانية؟ وأيها برأيك هي الأكثر أهمية وتأثيرا في التاريخ؟